السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم بناتي قناتي وأولادي كاتبين بنينات أمي قناة درة درة بإذن الله. إن شاء الله تكونوا بخير، أموركم هانية. جيتكم كما راكم تشوفوا فيا طول راني نقطع في البصلة باش نخدم الدواء لولادي من الكبير للصغير. يعني هذه الوصفة اللي حنديرها تصلح للبيبي الرضيع من للنفوني اللي زايدين صغيرين، يعني نقولوا حنا راح نقولوا سيدي مسمانه، يعني مسمانه الاولى تاعهم حتى الكبار، يعني تقدروا ديروها لهم. انا عندي ولادي عندهم 5 شهور، راهم مرضى، عندهم السعله، يعني الكحه ووقت تاع لاكريب، وممكن يجيبوها لي يقراو من المدرسه، ولا المهم الناس كي راهي مريضه. هذه انا يعني مجربتها، ما فنديرها لولادي من قبل، يعني ما دائما تقول هذه، وصراحه نلقى عليها ربي هو الاول، سبحانه هو الاول، يعني وبفضل تاع ربي يعني الوصفه هذه ان شاء الله ناجحه. نديروها للبلاد نبقى كيفاش. Vamos a preparar un sirope de cebolla para los bebés, de recién nacidos hasta los mayores, para los dos. Tos seco, tos seca o gripe, o si los bebés están resfriados. وش راح ندير؟ حنزل البصلة تاعي هذه، راح نحتاجو العراب، انا درت هذا رقيق البصله وصفايه وبول باش نصفيو الماء. necesitamos colador, rallador y un bol. cebolla así. شوفوا انا درت هنا باش نصفي الماء تاعها، ونصيحه الماء لازم ديروه البصله ما تخليوهاش تفوت نص ساعه، الا تفات نص ساعه راح تحول الى ماده سامه. يعني انا دوكا راح نديرو طول نعطيه لهم يشربوه، يعني الحمد لله طريقه جد فعاله. انا درتها مع ولادي يكونوا يتربيو والله هكذا، ما كي يكونوا كبار هكذا مليحه بزاف. انا راهم يكحوا دوك نعطيها لهم هكذا حاره بزاف. يعني اللي بيبي يعطيهم هكذا موافه صغيره ياسر عليهم باش ما تحرقهمش، قبل موافه في الليل موافه الصباح ياسر عليهم. para los bebés una cucharadita pequeña por la mañana y otra por la noche es suficiente. الولاد الكبار تقدروا ديروها لهم بالعسل الحر اللي عندكم، واللي بيبي ما ديرهمش العسل، ديروهم السكر، خاطرش على بالكم بلي قلعان ما يقدروش ياكلوا العسل اللي يديرهم الالرجي. ودوك انا ندير لها هكذا ما تخافوش منها باش تحرقوا هكا شوي. وتقدروا ثاني تديروا لهم قطره تاع تقطروا لهم فين يفهم الماء تاع البصله، قطره فين يفهم في الجهتين باش يتحلوا نيوفهم باش يقدروا يتنفسوا. هذه طريقه جد فعاله، يعني دائما انا نديرها لولادي وبقى راهم مرضى. انا ما نديهمش للطبيب، خاطرش حنا هنايا الطبا ما يديروا لك والو، ما يكونش مريض تما مرضها وراه تعين ما يدير والو. وشفتو في البلاد ثم يمرض يدير للطبيب شكاره تاع دواء الانتيبيوتيك، هذاك الشيء كامل ماشي مليح للولاد. انا هنا حنا لهنا في اوروبا ماشي اسبانيا، اوروبا جينيرال ما يمدوش الدواء. ولادنا هنا يكبروا غير بالدواء تاع الحمى، غير عاد عنده الحمى يقولك عطيو السيرو تاع الحمى وصاي. شوفوا هكذا دوك ندير لها السكر هكذا ياسر. هذه نحلها في الشومبرا باش تنحي المرض. tenemos el jugo de cebolla para los bebés, mezclamos la cebolla con azúcar, para los mayores con miel. البصله هذه تاع اسبانيا هذه فريمون حاره بزاف. انا راني هكذا الصغار
هنا نكون كملت. منعرفش حنقول راني جبت انا بنيه حنشربها له. معليش يبكيو في هذيك. قولهم السلام عليكم، قولهم السلام عليكم. يلا نشربوا الدواء بالشفاء ان شاء الله. هكذا نعطيلو. تقدروا ديروا احنا نقولوا هنا خرنجيه بلا سلام، هكذا تعمروها وتشربوا له، سينو هكذا مغرفه. بسم الله يا ربي يشرب هذه. بسم الله بسم الله بسم الله. مليحه ماما. شبع ديك وليدي. نزيدو شويه، عينيهم حالتهم حاله. نزيدو ماما شويه، نزيدو شويه باك. نقسموها على زوج باش نسميوها كذا. وش فعلوا وليدي؟ كلهم السلام عليكم السلام عليكم. يلا نشرب الاخر. دير كيما درت خوك. بسم الله يا ماما بلا بوك. غلبتني يا بسم الله. حرقيتو ماما. يجي ماما سبيتك حرقته في عينيها. شوف بسم الله بسم الله بسم الله. بالشفا ماما بالشفا وليدي. هذه هي كانت الوصفه تاع تقدروا تستعملوها في الشتا كامله. الوصفه هذه راهي مكانش كيفها لدي بيبي، يعني خير من دواء 1000 مره. انا قلت لكم ما عاده ما نديش للطبيب قليل حتى نشوفها يعني حاجه تستاهل تاع بصح ما لا قريب هكذا نفضل الحوايج هذو. بسمح بسمح سمح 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 سمح. شرقت له. كانت هذه الوصفه تاعنا ان شاء الله تفيدكم. حبيت نبارطاجيها. كاين امهات مبتدئات ولا كاين ناس يحبوا يستعملوا الحوايج طبيعيه. نتمنى ان شاء الله تسيوها لوليداتكم. اني قلت لكم قبل العام ما ديروهمش في العسل خاطرش يقدر يديرهم لالرجي. هكذا حتى نتلاقى ان شاء الله معكم في فيديوهات واحد اخرين، في تدبير واحد اخرين. نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.